السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتنا الموالي، اش اخباركم؟ نتمنوا تكونوا بتمام الصحة والعافية ان شاء الله نتوما والطويرات ديالكم. الفيديو ديال اليوم الخوت هو واحد الفيديو اللي كيتسناوه بعض الاخوان الموالي اللي كيشوفوا story ديالي مع واحد الهجين وكيسولوني على الام ديالو شكون هي او لا كيفاش دايرة الام ديالو. فانا في هذا الفيديو هذا الخوت جبت لكم الام ديالو والاب ديالو، وجبت لكم الجد والجدة ديالو، يعني الاب ديال الام والام ديال الام. donc غادي ن partager معكم كل شيء باش تعرفوا هذا الهجين هذا كيفاش نتجتو. قبل ما ندخلوا في الفيديو الخوت، الا كنتي كتفرج ومازال ما دايرش abonner، t'abonner في القناه، راه قرابين نوصلوا 10 K، وما تنساش تخلي معاك هذيك like ونبداو على بركة الله. بالنسبة للهجين ديالنا الخوت هو هذا، هاو بزاف ديال الخوت كيشوفوه في ستوريات كيعجبهم. بسم الله ما شاء الله، انا بلاتي نفتح لكم الباب باش تشوفوه مزيان. ظريف ظريف هذا الهجين هذا ظريف بحال الخريف. شفتوه؟ هذا الهجين انتاج ديالي ديال السنة الفائته، وراه خرج زوين تبارك الله ما شاء الله. التغريد ديالو زوين، غنحط لكم واحد الفيديو ان شاء الله ديال التغريد ديالو، راه باقي كاين السقف تبارك الله. donc la couleur ديالو خرج زوين بزاف، وبزاف ديال الخوت المواليع والاصدقاء ديالي اللي سولوني على هاد الهجين هذا كي دايرة الام ديالو. فكيف ما قلت لكم في الاول ديال الفيديو الخوت، انا جبت لكم الام والاب والجد والجده. وعلاش درت هاد التركيبة هذه؟ اولا بالنسبة لهاد الهجين هذا فهو داخل فيه المالينوا والجاسبي. وعلاش درت المالينوا والجاسبي؟ لانني لاحظت بان الغناء ديال المالينو ديال الجاسبي مجهد بزاف، اما بالنسبة للمالينوا فالدم ديالو بارد والغناء ديالو مكالم. ففكرت وقلت علاش اللي ما نزاوجش المالينوا مع الجاسبي، هذاك الناتج اللي غيعطيني نخرج منه هجين. وتوقعت ان الهجين غادي يجيب هذا la couleur هذا، لان ال couleur ديال الجاسبي سبحان الله كيعطي واحد ال couleur مميز في الهجين. فنوريكم دابا الجد والجدة ديالو، هما هادو اللي من ورايا هما. اجيو جاتكم استدعاء من عند القاضي، ها هما بسم الله ما شاء الله. ها هي الام، هي هذيك الجاسبي، راه هي تبارك الله ما شاء الله المستوى ديالها زوين بزاف تبارك الله ما شاء الله. هذيك جاسبي وهذا مالينوا، ها هو فينا هو هذا المالينوا هذا راه ضارب معايا سنين تبارك الله، راه هذا خلاق في 2018، 2018، 19، 20، 21، 22، 23، 24، ودابا داخله 25، يعني قريب يكمل 7 سنين معايا هاد الطير هذا. ها هو هاد الاصفر هذا مالينوا pur يعني original، وهذه حتى هي جاسبي pur original. donc زاوجتهم مع بعضياتهم. مخلوعين شوية لحقاش كنصور في الظلام. المهم جوزتهم مع بعضياتهم، هذاك الناتج اللي عطاوني خديت منه واحد النتيوه وزوجتها مع مقني وعطاتني هذا الهجين اللي وريتكم. donc الذكر ديال المقنين اللي زوجته معها، كاين بعض الاخوان اللي قالوا لي بان واش زوجتي نتوه مع ذكر طفره؟ لا، ما زوجت مع الذكر طفرة، لحقاش شافوا عنده بحال السياله، فهمتي، بحال الا عنده la gorge blanche. شفتوه؟ اصلا راه عنده gorge blanche، شفتوها؟ ها هي راه تبان لكم تي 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 تي, تي. شفتوها؟ شافوا ديك gorge blanche، حساب ليهم بان الاب ديالو راه حتى هو طفره، حتى هو عنده gorge blanche. لا، الاب ديالو ها هو حتى هو جبتو، صيفط ليه السيد، حتى هو ذكر خلوي، ها مقنين ديال الشوك، جبتو فريخ قرع حمر عندي في ال cage، وهو اللي نتجت به مع هذيك النتوه. ها هو تبارك الله ما شاء الله، طوير زوين تبارك الله، الصوت ديالو زوين، ولكن parfait عادي ديالنا هذا parfait. شفتوه؟ ها هذا الاب، انا وريتكم الاب ديالو، وريتكم الجد والجده، ودابا وريتكم الاب، بقات لنا الام. الام تاهي غنوريها لكم. donc الخوت الميستو بالنسبة للغنى ديالو خرج زوين، كيغني مهدن شويه، الصوت ديالو ناقص. على اللي ما بان ليا انني غادي نشد الناتج اللي خرج من هاد الجوج هادو. يعني الذكر مالينوا والام جاسبي، الناتج اللي خرج منهم غادي نزيد فيه شوية الدم ديال الجاسبي، يعني نشد النتوه ديال النتوه اللي خرجت منهم ونزوجها مع الذكر ديال الجاسبي. هذاك الناتج اللي غيخرج عاوتاني ننتج منه عاوتاني misto ونشوف كيفاش غادي يخرج. وهذه هي الولاعه الخوت. الا ما كنتيش كدير بحال هكذا وتحاول انك تنتج وتخرج طفرة جديدة وتحاول تشوف النتيجة ديالك وتنتج هذا الهجين وتنتج هذا وما صدقش وتنتج هذا ما صدقش حتى تطيح في شي حاجة اللي غادي تصدق، فما تسمى لا ولاعه لا والو. donc هذه هي الولاعه، هي انك تبحث وانك تقيد وتعرف هذه شنو دارت وهذه شنو دارت وهذا ولد من وهذا ولد من وهذه بنت من، وتعرف هاد الامور كاملة. لان الولاعه هي هذه الولاعه باش تولع وتونس مع هذوك الطويرات هكذا خصها تكون. donc دابا نوريكم الام ديالو، خليكم معايا. ها الام ديالو، ها هي ما شاء الله، شفتوها؟ هي راه دايرة الايلاينر العينه، شفتوها؟ هي هذه الام ديالو. donc هذه ناتج ما بين هذا الذكر وهذا النتوه. فين هي هذا الذكر وهذا النتوه؟ عطاوني هاد النتيوه هادي، زوجتها مع داك المقنين عطاوني هاد ال misto هذا. صافي، شفتوا الام ديالو؟ ها هي. بزاف ديال الخوت كيسولوا على الام ديالو اش من couleur، الام ديالو اش من couleur. ها هو ال couleur ديال الام ديالو، فيها خليط بين الجاسبي والمالينوا. جابت النميشات ديال الجاسبي في الجناح ديالها وعلى الشرطات ديال العين، وجابت la couleur ديال المالينوا هذاك المفتوح، شفتوها؟ donc الخوت هادشي هو اللي كاين. وريتكم الام ديالو، وريتكم الاب ديالو، وريتكم الاجداد ديالو. هادشي هو اللي كاين الخوت. نتمنى نكون وصلت لكم الفكرة وعرفتوا اشنا هي الولاعه بالضبط. هي انك خصك تنتج وتخرج وليدات. بالنسبة لهذا العام هذا ان شاء الله راه غادي ننتج خوتو. اللي بغى ي demander العشاش ديالهم ما عليه غير يتواصل معايا في النمرة ديالي ونخلي ليه عشيش او لا وليد او لا اللي بغا هو، راه كنبيع منه. صافي، هادشي هو اللي كاين الخوت. وباقي ان شاء الله غادي نحط لكم فيديو ديال التغريد ديالو كيفاش خرج. وهادشي هو اللي كاين في هذا الفيديو الخوت. نتمنى نكون شرحت لكم كلشي. اللي باقي ما عرف شي حاجة ولا بغى يستفسر شي حاجة ولا عنده شي سؤال ولا شي حاجة يخليه ليا في les commentaires، انا غادي نجاوب عليه. وما تنساوش ديروا لي ديك like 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 باش الفيديو يطلع، وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، واللي ما abonné ش يت abonna باش نطلعوا القناة ونزيدوا بها للقدام شوية. وتهلاو في راسكم.